بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الأيام والليالي والشهور التي تمر بنا هي مدة ثمينة ومدة عظيمة لمن وفقه الله فيها فأودع فيها صالح الأعمال التي يجدها عند الله سبحانه وتعالى. قال بعض السلف: لو أعلم أن الله تقبل مني مثقال ذرة لسألت الله الموت، يعني يختم له بالعمل الصالح. صيام يوم عاشوراء قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: احتسب على الله أن يكفر السنة الماضية. صام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وصامه أصحابه، ولا يزال المسلمون يصومونه ويصومون يوما قبله. قال: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. ذكر ابن القيم أن صيام عاشوراء على 3 أنواع، منها أن يصوم الثلاثة كلها، يوم عاشوراء ويوما قبله ويوما بعده. والنوع الثاني أن يصوم يوم عاشوراء ويوما قبله. النوع الثالث أن يصوم يوم عاشوراء ويوما بعده، ولو صام الثلاثة لكان أفضل.